متجوز وعنده بنت؟ لا شو متجوز؟ أرمل وعنده بنت، في فرق. بس لا تخافي، حلاوة وشخصية، وبعدين برجه العقرب، صحيح جدي شوي بس رومانسي وطيب ورح يدير باله علي كثير كثير، اطمني. لك شو انت مجنونة؟ كيف وحدة مثلك بعمرك تتجوز واحد بعمر ابوها؟ لا شو من عمر بابا؟ أصغر منه بكم سنة، شو بك؟ بعدين الدكتور خالد لسه ما طلب مني الزواج، أنا هيك عم خمن، يمكن يكون هو ما بده. والله كمان؟ يا حبيبي على هالخبرية اللي بتشرح القلب. ماما أنت مو بدك سعادتي؟ أنا هذا الزلمة إذا طلبني للزواج ما رح أقول لا، لأني حاسسته مناسب لإلي. إيوه؟ وشلون عرفتي إنه مناسب بقى؟ ماما أنت ليش مصرة تضلي مفكرتيني صغيرة وما بعرف آخذ قرار؟ أنا كبرت وبعرف قرر شو مناسب لإلي وشو لا، والدكتور خالد مناسب لإلي، وبعدين أنا كنت معجبة فيه من زمان، وعنده بنت يا ماما بتطير العقل، ما شاء الله عليها، الله يحميها، أنا حاسة إنه رح نكون كثير intime أنا وياها. مساء الخير. أهلين، تعي اسمعي لي خيبة أختك. ماما أنا فسخت الخطبة مع فايز، ما عاد بقى بدي إياه. والله؟ يا حبيبي كمل النقل بالزعرور. لك شو قصتكم اليوم انت واخواتك؟ وحدة جايبت لي عريس قد ابوها، والثانية بتقلي حاسة حالي فاضية وبلا هدف، وانت جايتيني وتاركي خطيبك. لك شو هاد؟ لك شو هاليوم الاسود يا ربي؟ اصغر من ابوكي. تركتيه لفايز؟ الحمد لله على سلامتك يا قمر، ده البيت كان ضلمة من غيرك، والله هتنوري الدنيا كلها. ايه بقى يا طنط رنا، مش عايزينك بقى تزعلي من النهارده، كلها سنة سنتين 3 10 بالكتير واكبر ونصلح كل حاجة إن شاء الله. مامي من شان الله حاجة تقرري عنا، ولك أنا داق خلقي، مليت من قصص ال perfumes والهدايا وال brands والسيارات الفخمة، حاج ما بدي كل هالحكي، أنا هي حياتي وأنا اللي لازم قرر، حياتي بدي أعيشها مرة وحدة، ما بدي ضيعها مع رجال عنده كل شيء بالدنيا ومو ناقصه غير بنت حلوة لحتى يكمل برستيجه ويكبسها مخلل عنده بالبيت، يعتبرها مثل الفازة، مثل التريا، مثل أي شيء تاني، وبس من شانه تبظ أولاده وبنات ويعاملها مثل السي السيد. يا ماما أنا بدي واحد حبه ويحبني، كون شريكة حياته بكل شيء، مو قرر كل شيء نيابة عني كأنه ماني موجودة. وأنا بدي مثل ماما. ولك اعملوا اللي بدكم إياه، أنا كل الحق علي لأني خايفة عليكم. ترك لي إياكم أبوكم كومة لحم بحضني، مات وأنا بعز شبابي، كبرتكم بدموع عيوني، تمنيت لكم أحسن حياة. هلأ صرت واقفة ضد مصلحتكم وما بعرف قرر عنكم. يا ماما أنت ما قصرتي ونحن عيوننا إلك، بس الحياة مو كلها مصاري، الحياة حلوة بمعاناتها. قد إيه حلو إنه نفرح لما نجيب شي ناقصنا، مو بس يكون قلبنا بصدرنا عم يخفق على الفاضي. ليك هبة كان حلم حياتها إنه يجيها أمير على حصان أبيض، ضليتي وراها لأقنعتيها إنه السيارة الفخمة أحسن من الحصان الأبيض، وإنه الأمير أمير بماله وجاهه وشو بيملك، مع إنه الحياة أبداً مو هيك يا ماما. خلينا نعيش على راحتنا، خلينا نحن اللي نختار يا ماما. والله الحياة بلا حب وانسجام ما بتنعاش والله. وهبة ميتة بس عم تتنفس، ونبيل كل يوم عم يقتلها بتجاهله لإلها، وهي عم تنحرق مشاعرها وهو راكد من مشروع لمشروع ومن صفقة لصفقة. هبة خطيتها برقبتنا كلياتنا. لا ماما، برقبتك انت، لأنه انت شجعتيه على هي الجوازة. يا حبيبي كنا بهبة وتفانينا، صرنا بسارة وأشعارها وشهدوا أبراجها. ماما وأنا كمان بدي حب. حبي مامي، حبوا حبيباتي، حبوا لشوف لوين بده يوديكم الحب وقصصه. ولك الله يعيني عليكم، الله يعيني عليكم، الله يرحمك يا أمي، الله يرحمك يا أمي. كانت تقول هم البنات للمامات، والله معها حق، والله معها حق. تعي شهودة تعي احكي لي شو قصته لهذا الدكتور اللئيم اللي بضل حاطط العقدة كل الوقت؟ هلا مو بيقولوا ما بتاخذ صاحبك الا بعد قتله؟ مزبوط. دكتور خالد برجه العقرب وأنا برجي الحوت، هو ترابي وأنا مائي، يعني كثير حاسة إنه ممكن نصير كثير intime. حلو، فهمتي؟